السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة هعمل لكم طريقة الفراخ المشوية، يا رب تعجبكم. ما تنسوش تعملوا اللايك والاشتراك وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد. تحت على الشمال كلمة اشتراك، دوسوا عليها وفعلوا زر الجرس. طبعا المقادير بتاعتي سهلة جدا وبسيطة. معايا معلقة صغيرة بهارات الفراخ، ومعايا نص معلقة صغيرة بابريكا، ونص معلقة صغيرة فلفل اسمر. معايا معلقه كبيره كاتشب، معايا معلقه كبيره خل، معايا نص معلقه صغيره كزبره، معايا 3 طماطمات متوسطه مش كبيره قوي ولا صغيره، معايا بصلايه، معايا طبعا ليمونه، ومعايا فصين توم مفرومين. وطبعا الفرخه بتاعتي مش اللي هي المشويه، مش بتبقى حباش كبيره قوي، يعني ايه، يا دوبك كيلو ونص كده، يعني مش اكتر من كده. طبعا دلوقتي انا هقول لكم هعمل ايه وهوريكم الطريقه بتاعتنا معايا. طبعا انا دلوقتي جبت الكبه اللي انا هشتغل فيها. دلوقتي بقى انا هحط اول حاجه هحط بقى الطماطم والحاجه معايا، هقطعها كده زي ما انتم شايفين كده. هقطع بقيه الطماطم كده، وهقطع بقى البصلايه بتاعتي 4 كده. واحط بقى طبعا فصين الثوم، وهرجع اضربهم بقى تاني، وبعد ما اضربهم هوريكم شكله عامل ازاي. طبعا انا دلوقتي ضربت الطماطم والبصل والثوم مع بعض. هبدأ بقى اكمل احط التوابل على بعض زي ما انتم شايفين كده. هحط بقى معلقه خل كبيره، واحط الكزبره، واحط الفلفل الاسمر، واحط البابريكا، واحط البهارات الفراخ، واحط معلقه الكاتشب. طبعا بعد ما حطيت البهارات على بعض كده هحط بقى الليمونه بتاعتي. هعصر الليمونه بتاعتي كده، اجيب النص التاني هعصرها بالشكل ده كده، وهحط شويه سكر صغيرين علشان طبعا السوا. هحط كده طبعا. ومش هننسى الملح، هنحط معلقه ونص مع الملح صغيرين، معلقه ونص. وهنحط معلقه زيت كبيره. بسم الله. وهرجع بقى اضرب كل الخليط ده بتاعي، هضربه كله مع بعضه تاني. انا هضرب الخليط بتاعي وهرجع اوريكم عشان الصوت. طبعا انا ضربت بقى دلوقتي الخليط كله ببعضه بالشكل ده كده. انا بقى احطه على جنب واجيب الفرخه بتاعتي وهوريكم هعمل ايه. انا جبت الفرخه بتاعتي اهي، اغسلها كويس جدا ونقعها كويس جدا. انا فتحتها بالشكل ده كده. لو انت بقى ما تفتحيها معاكي والحته دي طالعه كده، هتجيبي شاكوش بتاع اللي هو بتاع المطبخ، وهتبداي تعملي كده بس بالراحه جدا عشان العظمتين دول. وطبعا هنشيل اللي هي الاجنحه دي. لو انت عايزه تسيبيها برده براحتك عادي، مفيش اي مشكله. انا بقى هشيلهم قدامكم كده. بسم الله. طبعا بعد ما شلت الاجنحه، انا بقى هجيب السكينه بتاعتي وهبدا اعمل كده. هخرمها كده، هبدا اغرز السكينه فيها عشان التتبيله بتاعتي تدخل في اللحمه بتاعتي وتبقى حلوه جدا. طبعا بعد ما غرستها بالسكينه زي ما وريتكم كده، هجيب بقى التتبيله اللي انا عاملاها. حته تحفه جدا يا جماعه، لازم تجربوها بجد. هاخد بقى كده وهبدا بقى احط في الفرخه بتاعتي كده كده. وهتاخدي كده وتدخلي من تحت الجلد كده زي ما انا هوريكم كده كده. تبداي تدخلي في تحت الجلد عشان اللحمه بتاعتك كده.
وهرجع بقى اقلبها كده وهحط هنا جميله جدا. لو هتعمليها على بيات، يعني لو هتتبليها قبليها بيوم هتديكي طعم احلى جدا. بس طبعا اقل حاجه احنا هنسيبها دلوقتي في التتبيله ساعتين 3 براحتها، تاخد من التتبيله شويه وتديها طعم احلى زي ما انتوا شايفين كده. هرجع اقلبها بقى تاني كده وهدخل بقى، احاول بقى ادخل التتبيله كده في الجلد من تحت كده كده. بعد ما حطيت التتبيله فيها كلها كده، انا بقى اقوم واخداها كده قافلاها على بعض بالشكل ده كده، اقفلهم على بعض كده واحطها في طبق او احطها في سرفيس، اي حاجه اللي يريحك كده بالشكل ده، واحط عليه شويه التتبيله كده تاني. بعد ما قفلتها كده طبعا بقى الجناحه اللي انا قطعتها مش هرميها، انا هتبلها بس لوحدها كده، يعني احط فيها برضو التتبيله كده زي ما انتوا شايفين كده، وهحطهم معاها وادخلها بقى التلاجة ساعة ساعتين. طبعا دي كده الفراخ بتاعتي بعد ما تبلتها، قلت لكم طبعا تسيبوها ساعة ساعتين براحتكم. لو هتعمليها من على بيات يبقى افضل جدا، يعني هتعمليها من بالليل لحد تاني يوم في ميعاد الغدا براحتك جدا. دلوقتي انا هدخلها التلاجة بقى لحد لما اجي اعملها، وهقول لكم انا سبتها في التلاجة قد ايه بالظبط، بس انت على قد ما تقدري سيبيها. وطبعا دي الفراخ بتاعتي بعد ما سبتها في التلاجة 6 ساعات بالظبط. انا دلوقتي هدخلها الفرن، حطيتها في صينيه ودهنت الصينيه شويه زيت. انا دلوقتي هدخلها الفرن وبعد ما تطلع هوريكم شكلها عامل ازاي. طبعا زي ما انتم شايفين دي شكل الفراخ بتاعتي بعد ما طلعت من الفرن، شايفين شكلها ريحتها تحفه جدا. جربوها وقولوا رايكم ايه، ما تنسوش تعملوا اللايك والاشتراك وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد. مع السلامه.